وصفة فعالة للكحة. نبداو على بركة الله. عندنا هنايا كاس تاع الفول البلدي وربع كاس تاع الحلبة البلدية، وكذلك عندنا نص كاس من العشبة تاع التفغة، ها هي كي دايره على هذا الشكل. وعندنا جوج بيضات بلديين. هنا نشدو ان شاء الله الفول ديالنا غادي نطحنوه، وكذلك غادي نطحنو الحلبة البلدية. من بعد غادي نطحنو التفغة حتى هي، كل حاجه بوحدها. ما معليش الا بقاو هكا ما مطحونينش مزيان، حيت نعاودو نطحنوهم من بعد. وغادي نشدو هاد المكونات بثلاثه، غادي نزيدو عليهم هذاك البيض البلدي، ونحاولوا نخلطوا البيض وهاد المكونات بثلاثه تتخلطوا لنا مزيان. هاد الوصفه راه زوينه للكحه، غزاله. من بعد ما يتخلط معنا هاد المكونات، نحاولوا بحال نفتلوهم بيدينا، نفتلوا هاد المكونات كاملين. نتمنى انه يبان معكم تبان الصوره واضحه. نحاولوا نخلطوا مزيان باش يتجانس لنا البيض مع دوك المكونات، ما يبقاش يجي ناشفه ولا. وتنتمنى انكم تجربوا هذه الوصفه، والله الا غزاله ومجربه. كما تيقولوا المغاربه دقه بطله. من بعد ما تجانس معنا هاد المكونات، غادي نخليوهم، غادي نغطيوهم بشي زويف نقي، ونخليوهم ينشف. عندنا هاد المكونات ينشفوا عندنا غير في الظل، ما نحتاجوش الشمس. نخليوهم حتى ينشفوا هكاك تقريبا شي نهار ونص هكاك بلا ما ينشفوا. وإلا نشفوا معنا نعاودو نطحنوهم. هما من بعد ما نشفوا هاد المكونات كي تيجيو على هاد الشكل، يعني راه تيقساح هذاك الخليط، ما تيبقاش كاع باين هذاك البيض. وهنا طحنا هذوك المكونات بربعه، هما كي تيجيو على هاد الشكل. وبصحه والراحه، وتنتمنى انه من الاعجاب ديالكم، والى فيديو اخر ان شاء الله، او